Voilà, donc je reprends. Voilà. Donc la deuxième partie, واحنا شو عملنا en fait, je vous rappelle ce qu'on a fait في الcorrection de la première partie. عطانا une matrice A, طلعنا لها البولينوم، طلعنا لها الفالور بروبر، فيكتور بروبر، خدمنا بالبولينوم دو دوغري مينيمال. في الاتش سي ما تستعملوش البولينوم دو دوغري مينيمال، ظهر في الفاك قراها احنا، اما انتم فو ديمونتري اوترومون، فو ديمونتري بالديمونسيون كيما عملتني. اي Oui, ميسي monsieur. بالديمونسيون. اي ما خاطر حس ما تعجبوش، خاطر هي ستي نوتر ميثود بور ديمونطري. كان ما قريتوهاش انا جوست باش انتم يبدا عندكم لاتو، اما الفاكولتي ليسونس اون جيستيون في الفاك الماليه هكا هذيك تستعقلها. ديدوير كو لا ماتريس ا اي ديغوناليزابل، طلعنا اون ا بو ديدوير، معناها هو كان الكيستيون هذه يسالها بعد ما يطلع لي فيكتور بروبر. فهمنا؟ وفما اللي يخدمها بالرون كيما خدمتها انا لجماعه الايكونومي. اما انتم اسمعني، الفات تستحقوا للبولينوم دو دوغري مينيمال، الاتش سي ظهر لي ماهوش قاعد يستعمل فيها، دونك انا جوست باتيتر دانديكاسيون، دونك ديريكتومون تخدم بالديمونسيون كيما عملت اني في الاخر. اي فوالا، في الاخر طلعنا البي وطلعنا الدي. دونك لنا سوا لا ماتريس بي، عطاك هو لا ماتريس بي وقال لك ديتيرميني بي موان 1 لا ماتريس انفيرس دو بي، بيان سور لنا باش تطلع الانفيرس بالكوفاكتور سهل، et exprimer P en fonction de A et de exprimer D en fonction de A et de P. Mais maintenant, je P où j'essaie de voir. Je عندي donc باش ناخذها الماتريس هذيك P. يعني طلعت P، يعني طلعت في الاخر الماتريس نتاعي P. نحب نشوف شنو الليزون ما بين البي اللي طلعتها اني والبي اللي عطاها حاضره، خاطر جينيرالمون تلقى ديما دي فيكتور ملتيبلي فوا، نلتقى هما بيدهم بريسك لي ميم فيكتور. يعني البي اللي طلعتها بريسك فوالا، بريسك سي لا ميم، هي بيدها فوالا. دونك احنا اون با في دو فوت دو كالكول، معناها لنا جوست مو اني طلعت البي بتاعي ولا Oui. ونحب هما جينيرالمون يلزم ديما تلقى البي اللي باش يعطيها حاضر والبي اللي طلعناها احنا بريسك فما ليزون موجوده. مثلا باش نعطيكم حاجه، شوف جوست باش احنا خاطر نجم كل واحد يلقى بي اون باس مختلفه، هو بعد في وسط الاكزرسيس يعطيك بي باش الناس الكل تخدم كيف كيف. فهمنا في البرانسيب ولا؟ هو كان ينجم لنا في الكيستيون هذه يقول لك ديتيرميني بي ويقول لك كمل وحدك، فهمت؟ اما هو بوسكو ما نلقاوش لي ميم فالور. مثلا لنا شوف البي اللي عطاها لنا في لينونسي هي مثلا لنا عندي موان 1 ديني هذه، alors que اني عندي 1 موان 1. واضح ولا؟ لنا عندنا 0 1 1، لنا عندنا 1 1 0 شبوا لبعضهم. ولنا عندي 1 0 0 ولنا عندنا 2 موان 1، فما ديفيرونس لنا في الليني نيميرو 2. يعني قلت يطلعش عنده فوت دو كان نجم يكون في النصيحه يعطي فوت معناها ماتريس غلطه. نكملوا بالماتريس نتاعنا خير، راح خدمناها صحيحه. تسمعوا فيا ولا؟ Oui, monsieur. نكملوا بالبي نتاعنا خير، ما يطلعش هو عاطي هذيك، خلينا نثبتها في العقل البي اللي عطاها في لينونسي، نخاف يطلعش فما السيني غلط ولا فالور ناقصه نلقى روحنا في كالكول غلط. ما تنجمش تكون من نوتر باز هذيك معناها. اي متفاهمين. تو الفوقاني اللي تحس فما اون بتيت ديفيرونس مع اللي لقيناها، معناها باز ما لي توتالمون ديفيرونت. فهمت شنو نقصد؟ معناها هو لا ديفيرونس تعرفش معناها الفرق، تلقى انت اون باز ديفيرونت تلقى ملتيبلي فوا موان 1، والا تلقاها هي بيدها مقسومه سور، فهمت كيفاش تقسمها سور؟ مثلا تلقى 1 2 موان 1، ولا تلقى 1 دومي 1 كي نقسم لنا تلقى 1 دومي 1 موان 1 دومي، معناها العباره هذه كلها هذه
معناها هذيك هي لا سول ديفيرونس alors que لنا فما اون بتيت ديفيرونس في لي فيكتور بالاخص في هذه في الدو هذه ما نعرفش كيفاش جابها 2 موان 1 موان 1 غريبه شويه ما عندناش دو جمله في الماتريكس لنا اي حتى انا خدمت بالميثود الاخرى وعطاتني نفس لي فيكتور. اي معناها لقيناهم احنا معناها احنا صح احنا صح. اي اسمعني خاطر نعرف عليه نجم يكون فما فوت دو سيني ولا فهمت ما نكملوش بحاجه ما نعرفوهاش صحيحه ولا اني شاك فيها الباز هذه مش صحيحه خاطر الدو هذيك ما نعرفش من جابها فهمت. اون سيبوز نوتر ماتريس ونكملوا بها خير. اوكي خاطر احنا اون سيبوز اللي هو اللي نوزا دوني معناها سات ماتريس لا والحق هذه تنثبتها ما دام مش متاكد منها ما نعملش الكالكول خاطر ما توا نصلح معاكم توا ديريكتور ما عنديش كوريكسيون فهمت. دونك جو دوا لا فيريفي افيك لي افيك معناها اللي هبط البروف نتاعكم معناها ثبت ما عنده قبل دونك شنو نعملوا نخليو هذه donc je vais supposer اللي هذه qui a été donnée comme P. OK فهمنا معناها هذه الماتريس هذه باش تعوض البي اللي تعطات في في لينونسي فوالا وين هذه البي هذه جو لا رومبلاسي هذه مشكوك في امرها دونك باش نخدم بالماتريس نتاعي اضمن لي حاجه نعرفها خير ما حاجه نجم بعد في الاخر طلع لنا ريزلتا غلطه فهمت. فوالا بي هو ديتيرمينون بي موان 1 بي حاجتي بالانفيرس بون هذه لنا ابليكاسيون بي موان 1 هي نخدم بالميثود دو كوفاكتور كوفاكتور اسهل لي من الجوس كي بدا ماتريس دور 3 هيك ولا وي ميسيو ديجا الجوس ماناش باش نخدموا بها احنا. وين انتم وين تحكي على HC ما السيستم كيفاش تعملوا له ريزولوشن سامح تخدموا بالديترمينون ايوه فما الاخرى زادك بالانفيرس ما كنتش باش تخدموا بالجوس في الانفيرس تحكي اي ماناش نخدموا به ايوه في السيستم في السيستم لي تروا عندنا اي ما في السيستم تستعمل البار بالجوس وبالكرامر وبالريدكسيون دو سيستم اي حتى في السيستم ليتنا حاطينها احنا اخي انتم ايش داخله في الاكزامان معناه في السيستم اخي انتم ما كنتش فرد سبيسياليتي معناها في الهي HC سامع اي نفس احنا قريناها اما من بعد ما خدمناش عليها اكزرسيسات كيف سالناها خلتنا رماش ديجا باش تدخل في الاكزامان معناها ميثود دو غوس حتى في ريزولوشن تاع السيستم اي معناها انتم خدمتوا تعرف باش خدمتوا بك تطلع الرون خدمتوا بالرون انتم اي هذاك باش نخدموا تطلع الرون وبعد تعمل ريدكسيون تاع السيستم وبعد تشوف اسكو السيستم كومباتيبل ولا لا. اي كيكا نخدموا هم الجوس ماناش باش نخدموا به اما هو الجوس راهو اسهل من الميثود هذيك على فكره انا جوست تيتر دانديكاسيون سي لي بلو رابيد خاطر الجوس يعطيك سيستم كومباتيبل ولا لا ديريكت من لي ليني ومن لي كولون الوغ كو في الاخرى لازمك تو فيريفي لا كونديسيون دان سيستم كومباتيبل من الاول وفما ساعات تعمل ريزولوشن كامله في الاخر تفيق بيه اللي هو مش كومباتيبل سا برون بوكو دو طون فهمت. فما اكزرسيس هبطوا هكا الاكزامان بلون اللي هبطوا على الجروب ريتوها هبط كوليكسيون تاعو على اليوتيوب نعرفش اذا كنتم شفتوه خدمتوا افيك دو فاسون ديفيرونت خدمتوا بالجوس وعملتوا ريزولوشن بريدكسيون دو سيستم اعمل يطلع هذاك يعطيك فكره الفرق بين داكور مسيو تنشوفوا اعمل طلع عليه هكا موجود على الجروب باهي دونك لنا باش نطلع ديترمينون اسمعني ديترمينون نجم نطلعوا طول لان هكا عندي برشا زيروات نجم نجي نشطب طول اسمع نشطب لنا هوا نشطب لنا وعندي سيني نيجاتيف لنا يقال كومبيان عندي 1 وموان 1 و1 اي 1 بلس 1 كيكا 1 بلس 1 2 وعندي موان لبرا موان 2 عندي الحق نحطو لي قال موان 2 هيك لا
من غير ما نقعد أنا حاضر عندي زيروات وشطبت الليني شطبت الكولون وفما سيني موا زدتو لنا هي نورمال تعطي 2 وي وبيسكو عندي سيني موا ولات موا 2 موان 2 باهي قلت لنا موان 2 ديما نلوج على الطريقه اللي تعطيني ريزولتا رابيد ما نضيعش برشا وقت. باهي اسمعني تواني باش نكتب لي مينور تو لي مينور تعرفش معناها مينور ما تفكروش جست باش نفكركم نشطب الليني ونشطب الكولون واللي يقعد هذاك نكتبه شو باش تعطيني لنا 0 0 1 1 مينور لنا ثبتوا معايا في لي فالور ها 0 اللي يقعد معناها المينور هو لو ريستون ولنا 1 0 0 1 باللينيا 1 0 ثبتوا معايا 0 1 ولنا 1 0 0 1 زاد كيف 1 0 0 1 لنا 1 موان 1 1 كيكا 1 موان 1 1 هذه هي الوسطانية تو 1 موان 1 0 1 1 موان 1 0 1 ولنا 1 1 0 1 1 1 0 نكتبهم باش نثبت في عقل عقلي بعد في الكالكول 1 موان 1 0 0 هذوما اللي فيهم ليني ولا كولون زيروات كلهم زيروات هذوك من بعد شطروا اي زيرو فيكتور ليني يبدا فيه زيروات يعطي ديترمينون يلا زيرو تو هذه 1 موان 1 0 1 موان 1 0 والاخرانيه 1 1 0 معناها ما تزربوش في الكالكول خاطر فاسيلمون الواحد ينجم يغلط راهو في سينيا البريفيرونس تكتب هيك الماتريس وبعد كلكلها في عقل عقلك وتثبت معناها مش فايده معناها في الزربه خاطر فاسيلمون الواحد ينجم ينسى سيني موا وسيني بلوس يقلب له ريزولتا بعد دونك قداش الام ماتريس دو كوفاكتور الام نتاعي ولنا 0 ولنا 1 وعندي سيني موا موان 1 ولنا 1 وعندي سيني بلوس تقعد 1 باهي ولنا 1 موا موان 1 مولاي 2 تولي وعندي موان 2 خاطر كي يكثروا السيني موا الريسك يولي كبير بتاع الغلط وبعد من بعد موان 1 هاي ولنا 0 ولنا موان ولنا موان مش سيني بليز ايوه ما انت عندك موا انت من الاول بس قلت لك رد بالك في الكالكول باهي اسمعني اي مش ناخذ ترانسبوزي نتاعها هذه ليني رد كولون 0 ما نشوف اللي عندي 0 موان 1 والاخرى موان 2 موان 2 موان 1 موان 1 هاي او 0 موان 1 موان 1 0 موان 1 موان 1 موان 1 كيك ولا اي البي موان 1 سور ديترمينون ولا موان 1 سور 2 1 سور 2 ونكتب هذوما فوا الام ترانسبوز هذه ترانسبوزي مش دو 1 سور موان 2 1 سور موان 2 صحيح 1 سور موان 2 اسمعني ولو موا كان نحب ندخلها لداخل يعني باش نتخلص منها الموا نقلب لي السيني انا في باش يعني ما تقعدش كلموا تتبع فيا هذه الموا هذه نحب نحيها نقلب السيني هذه تولي بلس 2 ولا وهذه تولي بلس 1 وهذه تولي موان 1 خاطر لي موا اكثر من بلس هذه تولي وهذه تولي موا هيك ولا وهذوما يولي بلس يولي اسهل حتى بعد في الكالكول نقسم الموانات خاطر يكثر الموانات يكثر الريسك باش نغلط فهمنا الكابي موان 1
من بعد طلعت البي موان exprimons D en fonction de A et de P. هو في الكيستيون باش نرجع لي خاطر قعدت تعاود كتبتهم لي كيستيون باش ما نقعدش نرجع لينونسي. دونك qu'est-ce qu'elle me demande là? Exprimer D en fonction de A et de P. Et انا ايش عندي en fait comme relation؟ وعندي A est égal à P fois D fois P moins 1. كي نحب نطلع D en fonction de A اش تولي؟ وين هو؟ دونك لما طلعنا البي مو اكسبريمون اني شنو طلعت؟ انه هذه الدي بتاعي ولا؟ ونعرف اللي ريلاسيون بين الا والبي والدي موان 1 هي الريلاسيون هذه واضحه؟ الدي ماني كلكلتها بكري، ماني عوضت اللامدا 1 باش عوضت بالموان 1 وهذه الدي بالموان 1 واللامدا 2 بالموان 1 واللامدا 3 بال 3. اسمعني، لو كان نقلب انا لو كان نحب نطلع الاكسبرسيون نتاع دي اون فونكسيون دو ا اي دو بي، شنو اللي نعملها؟ لولي نقراها بالعكس باش ما راح بركه. سيو الكرام هاي هاني رجعت. إذا كان جسي شوف إذا كان سي بون l'écran مريقلة. وي j'essaie de faire la lecture inverse هيك. voilà. إذا كان ال A est égal à P fois D fois P moins 1 ال D كي باش نعوض ال D في بلاصة ال A وال A في بلاصة ال D تعرف شنو نعملها؟ نقلب، نبدأ بال P moins 1 اوكي. فهمنا في الكريتور ولا؟ وعندي A est égal à P fois D fois من غير ما ندخل في الديمونستراسيون، معناها كي باش تكسبريمي العكس انت. الدي هي تبدا بالبي موان 1. واضحه ولا انا جو ديمونتر سا؟ وي مسيو. نعم ديمونستراسيون ولا نتعدى؟ لا مش مسافة. واضحه باهيه باهي. دونك هكا j'arrive à exprimer le D en fonction de A et de P et de P moins 1. هو بعتالي qu'est-ce qu'il me demande؟ هو لنا جوست باش ناخذ دي على بيسونس ان. ماني طلعت الاكسبرسيون تاع دي على بيسونس ان بكري ولا؟ وي قبل ما نسكر، قبل ما نقص الفيديو الاولى ما طلعت هذه دي على بيسونس ان. وي لا هذه باش نهزها لنا باش نستحق لها. دونك لنا هذه الاكسبرسيون هذه ماني طلعتها ولا؟ فوالا هذه حاجتي بها هي شنو تكون؟ هي دي على بيسونس هذه دي على بيسونس ان. دي على بيسونس ان هي دي على بيسونس ان نتاعنا. هو كيسكيل شيرش لنا؟ هي قال لك سوا ان ديتيرمينون ان فونكسيون دو ان لا ماتريس ا ان. يعني عندي ريلاسيون هذه ولا نخرج من الريلاسيون هذه صحيح ولا؟ وقلنا اذا كان باش نكتبها ان فونكسيون دو ا على بيسونس ان شنو تولي؟ تولي جوست نعوض الدي على بيسونس ان هيك. اي فوالا. وهذه تولي دي على بيسونس فوالا. اسمعوني، عندي البي وعندي البي موان 1 وي وعندي الدي على بيسونس ان. هاي اش نعمل؟ دونك قلنا الفو رومبلاسي. ايجا اعطيني البي اللي خرجت منها. موازا اللي هي باش نهزوها حاضره باهي. ما هو البي فوالا. ما هذه البي نتاعي ولا؟ وي باهي. هذه الاكسبرسيون نتاع بي باش نجي في بلاصه بي ونعوضها
بالاكسبرسيون تاعها. دي لا بيسونس ان ماني طلعتها توا هذه دي لا بيسونس ان فوا بي موان زان. البي موان زان هكا طلعناها بكري شويه. هذه اما الان دومي نجم نخرجها لبرا جمله. نجم نخرجها باش نكتبها لنا يعني ما يسالش انا لكن الان دومي هذيك نجم نخرجها جمله لبرا من هاتي كاع هات نحط الان دومي نتاعي هذي باش نخرجها لبرا هذه. خلي لي برودوي هذوما باش نعمل كيما تحب. تنجم تعمل ماتريس الاولى في الثانيه ولا الثانيه في الثالثه. انا ندير الاولى في الثانيه. باش نبدا باش نعمل ماتريس الاولى في الماتريس الثانيه. دونك هذوما نحيهم باش نحط في بلاصتهم ماتريس فرد. نحط ماتريس هيك فوالا ونعمل كالكول على روحي. دونك باش نتبع هيك معاكم بالنوتاسيون انتوما قولوا لي. دونك سي بون. اي voilà donc je vais annoter ça هيك. باش نعمل ليني وكولو باش تعطينا موان بسونس ان. اي donc là باش تعطينا كوا موان على بيسونس. الثاني زاد باش تعطينا موان بيسونس ان. والثالثه باش تعطينا موان 3 خاطر عندي موان زان. فوالا موان 3 بيسونس ان. سي بون. اللي بعد باش تعطينا موان زان بيسونس ان. باش تعطينا موان زان بيسونس ان. واللي بعدها باش تعطينا 0 واللي بعدها باش تعطينا 0 0 0. هذه اللي بعدها باش تعطينا 0 هذه باش تعطينا موان زان بيسونس ان. موان زان بيسونس ان. فوالا تعطينا موان زان على بيسونس ان. والاخرى الاخرانيه باش تعطينا موان 3 ولا 3 بيسونس ان. 3 بيسونس ان غير موان. سي بون هكا. وي باش نكمل يعني. تو باش نعمل دو ماتريس. باش نحط ماتريس فارغه توا. باهي باش نحط باش نفسخ هذه كومبليتمون. باش نعمل كرياسيون تاع ماتريس 3 3 هكا. ولنا باش تعطينا هكا. باهي تبعوا بشويه توا. جو في انوتي سا ليني فوا كولون. هي الساعه اسمعني هذه ساعه فوا 0. الاخرى باش تعطينا موان زان على بيسونس ان بلس 3 على بيسونس ان. وي سي بون ولا؟ تعطينا موان زان على بيسونس ان بلس 3 على بيسونس ان. صحيحه. اللي بعدها باش تعطينا 2 فوا موان زان على بيسونس ان. اسمعني تبعوني خاطر باش نعمل سامبليفيكاسيون ديريكت. هذه 2 فوا موان زان على بيسونس ان وهذه موان زان. و2 موان زان قداش؟ معناها باش تعطيني 1 فوا موان زان على بيسونس ان. سي بون. مازلت ما كملتش. انا جوست لنا فوالا هكا باش تبدا عندي ديريكتومون سامبليفي موان 3 على بيسونس ان. فهمتوا كيش عملتك 2 موان زان سامبليفيت معناها. وي ترى بعدها باش تعطي 0 موان زان على بيسونس ان موان 3 على بيسونس ان. فوالا نفس الفالور هذه بيدها.
اللي بعدها باش تعطي 0 مم. وي وبعد الاخرى باش تعطي 2 fois moins 1 à la puissance n. Hein? Ouais. 2 fois moins 1. 2 fois moins 1 à la puissance n. هيك ولا؟ والاخرى باش تعطي 0. ها؟ 0 ها؟ بي. الثالثة باش تعطي moins 1 à la puissance n moins 3 à la puissance n. Ouais. واللي بعد باش تعطي moins 1 à la puissance n plus 3 à la puissance n. Hein? C'est ça. عندي moins ولينا plus 3 plus 3 صحيح ولا؟ ليني 3 كولون 2 باش تعطي 0 باش تعطي moins 1 fois moins 1 à la puissance n يعني moins لبرا والاخرى تولي باش تعطي 3 à la puissance n fois انا plus 3 à la puissance n والاخرانيه بالكل باش تعطي moins 1 à la puissance n plus 3 à la puissance n. هذا لنا هذه والان دومي خل تقعد لبرا مش مشكل. هذه الاكسبرسيون تاع ا la puissance n pour tout quoi en fait là. A la puissance n bien sûr pour toute. Notez ça pour tout n appartenant à quoi? Appartenant à bon فما اللي يقول لك il faut démontrer ça par récurrence. اما احنا généralement ديما نحبسوا لنا فلاش فوالا appartenant شنو قلنا لنا؟ N. à n. هذه l'expression de a à la puissance n. C'est bon? Mais donc هذا qu'est-ce qu'il nous a demandé؟ قال لي exprimer a à la puissance n. هاني طلعت l'expression تاع a à la puissance n en fonction de n. من بعد في الكيستيون الاخرانيه بالكل يعني عاد كتبتها لما حال فوالا كيسكو نو دوموند لنا قال لك سوا اكس ان هذه باش تولي سويت. هذه قلت ديما في الاش سي يجيبوا في الاخر الجو تولي سويت ريكورونت معناها فونكسيون دو ا soit xn est égal à xn yn zn une suite définie par la relation de récurrence xn plus 1 est égal à a fois xn وعطاني الترم الاولاني اللي هو xz 0 قال لك اكسبريمي xn en fonction de x0 دونك هي مش صعيبه لنا الريلاسيون. هو ان فيت هو قال لك شنو ان فيت قال لك لنا اللي xn plus 1 est égal à a fois xn. هذه ريلاسيون ولا وقال لي اكسبريمي xn en fonction de x0. هات نكتب ال xn en fonction de xn moins 1 شنو تولي؟ تولي xn est égal à a fois xn moins 1. وكي نجي نكتبها هذه xn en fonction de ونعوض xn moins 1 هي بيدها بالاكسبرسيون تاعها en fonction de xn moins 2 باش تعطيني a au carré باش تعطيني الاكسبرسيون تاعها اللي هي باش تولي a au carré fois xn moins 2. شنو ال a puissance n فما 2 هذه تتعاود لنا كي تولي بعد x3 a la puissance 3 xn moins 3 donc اذا كان نكتبها en fonction de x0 هي شنو تمثل en fait هي x0 هي n moins n صحيح ولا؟ هي n moins n donc لنا ريالمون نحط البويسونس قداش n صح فوالا هذه باش تعطينا x0 est égal à quoi donc a à la puissance n fois x0 voilà. هذه طلعت الاكسبرسيون من بعد ما طلعنا الاكسبرسيون on déduire xn en fonction de n. Oui. question بعد on déduire xn en fonction de n. ايش معنى؟ اني ماني طلعت الريلاسيون هذه ولا شو طلعنا كم ريزلت؟ xn
طلعنا كو اكس ان ايجال à quoi est A égal puissance à n. n voilà وعندي l'expression تاع a à la puissance n ما نبعثها بكري شوي. Ouais. Il suffit de faire quoi معناها لنا est égal à quoi نجيب l'expression هذه اللي أنا طلعتها هذه دونك لان دمي ما ننساهاش est égal à quoi هذه نضربها في ال x0 هي ال x0 ديجا دوني عطيها لي وين ال x0 نتاعي قداش 0 1 0 0 1 0 0 1 0 فوالا نضربها في ال هيك ما باهي ما نعرفش شو مش تعطيني اون فيت ماتريس 3 3 فوا فيكتور 3 1 مش تعطيني فوالا اي 3 1 مش تعطيني 3 3 فوا 3 1 مش تعطينا 3 3 مش تعطينا فيكتور فارغ هيك فوالا وهيك وهيك فوالا اسمعون تو لنا لو كان باش نعمل ليني وكولون دي مش خلي الوسطانية ديما الوسطانية باش تقعد ديما هذه خاطر تضربها في هذوما الكل باش نحاوا معناها عبارة هذه هي الماتريس الفيكتور باش يقعد صحيح ولا؟ صحيح. باهي دونك لنا شنو باش نعمل نهز هذوما نحطهم من برا اي فوا ان دومي اي فوا ان دومي صحيح فوالا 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 هذوما باش يقعدوا في الاخر هذه فوا ان دو ان دومي فوالا هذه عباره اسمعني كان قال لك خاطر هو ديما يقول لك سو فورم دو سويت واحده يسميها او دو ان واحده يسميها نحكي في نوتاسيون كي تبدا في الاتش او سي واحده في دو ان واحده يسميها دبليو ان وانت مش تحطها سو فورم دا ماتريس اكس ان ولا هذه الاكسبريسيون نتاع الاو دو ان الاولى بيان سور تزيد على دومي وهذه الاكسبريسيون نتاع الفي دو ان en fonction de n وهذه الاكسبريسيون نتاع دبليو ان en fonction de n واضحه اللي هما لنا حطوا النوتاسيون بي تي اكس ان بي تي واي ان بي تي نفس لو برانسيب معناها قال لك اون ديدوير اكس ان en fonction de n هنا طلعنا الاكس ان en fonction de n ولين دومي خل تقعد لبرا ما عندها ما تبدل كي ندخلها داخل فوالا Donc là, j'arrive à voilà, peut-être à trouver l'expression x n en fonction de n. Voilà. Donc, comme maintenant. Oui, monsieur. Oui, c'est bon. Donc là, c'est bon. Hein? معناها جوست هذه البارتي هذه حبيت نوصل لها معناها اللي انت تكسبريمي ريلاسيون دو ريكورونس هذوما الزوز معناها انتم الزوز سافوز انتيريس الحكايه هذه اللي هي كيما السويت معناها ديجا في الاكزامان بلون هبط بارتي الريكورونس وفي الاخر توصل طلع الاكسبريسيون تاع السويت هذيك ان فونكسيون دو ان في الاخر كيما هكا ديما السويت ريكورونت فونكسيون دو ا بعد اكسبريمي ان فونكسيون دو ا لا بويسونس ان وتطلع الاكسبريسيون تاعها في الاخر تعوض بال ا لا بويسونس à la puissance n. Voilà, donc هيك نكونوا كملنا. هذا تنعاود نصلح البي ونثبت منه. مانيش متحبط. نورمالمون صحيح. الخدمة نتاعنا صحيحة نورمالمون. إيه ما أني في لينونسي باش ما نهبط لكمش إنونسي وأنتم بعد. والله لينونسي تنحاول نبدل البي بالبي اللي استعملناها نعاود نكتب لينونسي ونحط لكم البي الصحيحه هذيك اللي استعملتها هذه الحق مازالت لازم يثبت معناها جو بو با فو كونفيرمي معناها اوكي عندكم دي كيستيون ولا حاجه ما فماش اسكو فوزافي معناها مش مسيتش كي نحلو في حاجه نجمو